بعلو حيل سلامة تجراي للزوع عطوقن عبا تجراي نمتاو زعاقتن حيل يلن كن عاتوينا خبلا فليتولو كانو كتماتات دبرة تاورن دنباجن كمزد غزاتر فليتو عوة سرحيت مفراس سراويت تديف فتيمنا خبل حدا حالافي تزاريبو ناتي سرحيت ما مرحتي أرمتات حاقي زومنا يوم كبل تساميحلو حوحات شومتي حالف تابعات عيوت ليوم قصالخه تساغورنا ديخم نحنا ابرأس حازنا مالسنا دينا ጭንቀት ክንወስኸሎ خبلم حانتي ادو نامرارح حوحات وقيسن شومت ايتودور يسكدوم انغاغار خوينلو بزرزر حيزنا يلنا سلامات عنا هبلنا تخاتلتي كواليتي ميديا نلوم استرالو حدش تحابريتاتات حزنا لكم قريبنا لنا كسب مودات زينانا لايك شير سبسكرايب بمغبار كتكتاتلو بخبرنا عندهم بعلو حيل سلامة تجراي لزوع عطوق ناب تجراي نمتاو زعقتنا حيل يلن كن آتوينا خبلا فليتولو حيلتات حرام ريت ويدما TPF ناب عدنا مسعد كن آتو زخل خلالنا زخونا حيل يلن مريت تجراي يترفنا عنا شعبي استوهاله آرمنيا وحيلوكا كم دلايو عملا تجراي يزاون يزلوم لوم يخونة واحنا بتجراي كن آتو مسلنا نقوبونا نيلو بتزازع دوغو جل حوحاتن لعلو كورن تاقديدو تقراوي الناسنا اكيحدون دو كبلنا زفتن عطوغن تهاليوم حلافنة كواسدي قبا خبرو دمات انقاملو نحنا تقاروينا نحنا طريات تقارون موبقونا عبا تقراي زخونا جيغانو نبار تقادل تتديفينا نتقراي كنبل بصوتنا زي سوانا عارسنا زقوسلنا زي سنكلنا اينا ناقرقن نحنا عجبتي حادا انباقنا نودب اين خوان نيلنا مانتا تقراين هزب تقراين اب مقلاسن نركب دك هزبن بر شفاتو سلازي كنا نابناي بعدنا مدرة تجراي كنعاتو اقدن يخبل فليت املو اعلامنا قلت ايو ابا تجراي سرعاتاو لو جامزينا تساتفو خلن بوليسكاو دوات زلون عتق زي ولو كللاو منقستي كمسرات مقباري لهم كانو كتماتات دبرة تاورن دنباجن كمزد غزاتر فليتولو دبرة برهان ابا كبا 5 اتواد ما تتصبصيبو حزي كاب አዲስ አበባ 70 ኪሎ ሜትር ርሕቀት ጽዕጽዑ ጋር ሲካይዱ ከምዘሎን ቆቦን ከባቢውን መረጻ ከካይድ ከምዘይ ተኻለ ድማ ይግለጽሎ ቦርድ መረጻ አበዘው ላው መብርሂ ልዕሊ 143 ጣብያታት መረጻ ተዓጽዮም ውዒሎም ከምዘሎ ፍልጥሎ ኣብ ክልል ቤንሻንጉልን መረጻ ዘይ ተኻይደሉ ከባቢ ሰፊሕ كم زخونه نمرقات تخايللهم عوة سرحيت مفراس سراوج ديف فتيمنا خبل حادا حلافي تزاريبولهم نات سرحيت دما مراحت أرمتات حاقي زومنا يوم كبل تساميحلهم حرافي ميديا TPF تقرلاي منقس أبا تسفاي أور حقوم بات بناوشت محاورنا تتغيمنا زقبرنا يو TDF ناي مفراس سرحيت عوة خوينو اللو خبل قاليتهم TDF بمفراس وقع مترافيلنا زجمبرنا يقوسكوات أبا كلن أرمتات كابز قمتنا ينلعلي كنعوتو خيلنا ينازبله تقرلاي منقس أبا نازي عوة سرحيت مفتزام زحاقزونا مراحت أرمي مراحت كور مراحت كفلا سراوت مراحت ريجمنتن أولاتن لعل مسكانة كقربي دليلهم بتفتم وزلهم سلاحتاو سرحيت بقالات زقلت سلازي خونه مسترخبنا نكخون يصنحيلهم أور حقوم بتطرح كاب 10 شعات أرمتات تبدمرو شعات تشحن 600 أولات تديف نابغزهم ويدما نابغروابت كللات كوزو خمس تقبرن بركت زولو تقاللتون نابت TPF كمستت أنبرو قالحهم جنرال ماشو بينا اب مدرخ وطيو كم زعمونن تخوينوم حزونة مفراس سراويت كم زوسخن زدما مسمراحت TDF بمتحوار تتنخيرو يقصل كم زلون كم ريبورت كونريل نغاشن تخوينو اب ورحي قنبت مبتتان حوالات TDF كم زوسخ حابيريوم نسو كم زولد ما اوشت TDF خوينوم كونيلوم TDF زفرسو ازست سراويت كم زلو نابي سنترال كوماند TDF زقرب ريبورت يملاختم سلازي مسلام نجزخ مملاس زمشاشلو ነገራት ተፈጥረው ኃይልና ምን ማን ቁጥር ፍሎጠራት ምን ማን አጋጥኝ ኢንፋክት ምስላይ ሕዚ ዘለውን ይመሳሰል ሕዚውን ንገዙ ዝምለስ ዛምዳት በጣም ልጅ
بكالي حابريتا شارشاي زمن ربع هتوت قبائي بيت مقري بهراو كلاو منقس تقراي شموت حالفتي هابيات عيوت تقلو كالي قبائي حلو فسرع قبائي بمزرق جمرة هتوت قبائي نوداد وابيات عيو بهراو كلاو منقس تقراي ملكتو أبز قرابة وسان حساب ذاتيو بمول لمتي أطريقيو قاتلو ببريزدانت دكتور دبرتين قبرم كيل شموت مكتل بريزدانت حلفت أبيات عيو بريزدانت مكتل علوت بيت فردن أولاد ترقامي حق منقسن هم حدر زوا وان أوديترن مكتلن كمون أكايد سراح إيجنسي مرخب حافاش قريبو بملو دمتي أطريقلو از مسرات مكتل بريزدانت حلفي بيرو فتحي هايتا مانيلا صفم حلفي بيرو حرشهاب تفترو آلم برهان هاريفيو حلفي بيرو المعات كتما كونستراكشن هايتا آلم قبرو هد حلفي بيرو ماي انرجي هايتا تخلاي قبر مدهن حلفي بيرو تمرتين دكتور كيروس كوعش حلفي بيرو أطقاق مامريت دكتور فسهاب تجون حلفيت بيرو معدن ويزرو برختي قبر مدهن حلفي ريبابليك سيرفيس لمعات حايل سف دكتور تخلاي تسبايم حلفي بيرو تعنا دكتور تسقاي برهيو حلفي بيرو قدات كوميونيكيشن دكتور أبراهام حاقوس حلفيت بيرو تكنيك المويان مفتر عدل اسرحن ويزرو إلسا تسباي حلفيت باع المزي لمعات أتوت دكتور محرات بينام حلفيت بيرو فاينانسن متحوار هابتن ويزرو رحمة عبد القادر حلفيت بيرو قدات كنستيو ويزرو شويت أديسو حلفي بيرو ساينسن تكنولوجين دكتور قبر مسكر قبر مريم حلفي بيرو بحلن توريزم من تقراي هايتدورو أسكودم حلفي بيرو سرحتنيان محبراو قدا إقرمتكال هايتنقاس آبرا كم سخونة تفليتولو أم حدرتي زوادما نققتلو توسينيوم أكايد سراح إيجنسي مراخب تحافاش هايتا بادق وينو على محادلا أفتسيميوم قتال خات ساغورنا ديخم نحنا برئيس حازنا مليسنا دينا ጭንቀት ክንውስቆሎ قبلام حانتي ادو نامرر حوحات وقسن تنادو كتساغورنا ديخم نحزب تግራይ تحاسودم ካብ ጭንቀት ተውጹና ዲخم ካብ ተወላወላይ ሓይልኸ ተውጹና ዲخم ኢለን ዝሓተታ ኮይነን ፖለቲካዊ ውድባት ክበዝሓን ክሳተፋን ኣለወን ንሕና ስልጣን መንኣሰ ክነስጋገር ይግባእ ኢለን ዲخم بسرعه تساغورنا ዲخم وا نحنا أورس حزنا أورس أجمنا مشنا ጭንቀት ክንውስቆሉ ንቀጻል ተሳጉርና ዲኹም ተሓስብሉ ለኹም ዶም ህዝብ ትግራይ ካብ ፀባ ክተውፅና ዲኹም ካብ ጭንቀት ክተውፅና ዲኹም ካብ ተወላዋላይ ሓይሊ ከወፅኹም ዲኹም ንባዕልኹም ተወላዋላይ ሓይሊ ኢኸ ዝፀጊምና እንሆ ፅቡቕ ተን ውድባትና ምሕዋሰን ደስ ይብለና ኣብ ቃልሲ እውን ብሓደ ኢና ፍታን ፀበት ሰዓት እውን بحدا إنا تحسنا وصينا كم تقارو مؤتاون بطعم داسي لنا تزو السخون داسي لنا خنقول كاي كلنا ودوات تنعتا أو تقلال لا سرحنا كلنا نوزوانا داسي بل مخلناتو نحنا كنا الساقاقرين لنا من أسي نمهرات بسرقن تتوانا ولا ينبر نيقرون تايس أقوم أفلا لا ينيريو تقبروا قصني هو تفلا لاي ناي ما خلايكم تي تفلا لاي ناي سرح فصامت كللكو اغو غز خوين صنعتنا اسد يسمع ليو سلازي معول غنين تمرتين ننورم كيدي غلغالاتهم يقريو ننور فلا لاي ون كنت كفتن كفيلن قربا ግን ጸዊው እዩ ከምዚ ደርና ተዋሂሉ قرب ይንግባኦ ንዝበይት ምኽርዚ መጋረጃ ገርካ ጎልዩ ካኻ ሓልፍ ትክክል ይኾነ ተዝቀርበልና ጽቡቅ ንብል ርእይተለኒ ይቀንየለይ سلامن دردرن دلواتينا دحر حزي مسي فيدرال منغستي اين درادرن زتبهلم ناي وعلي بريتوريا ودابتات سلطان حيسخه مخاد نوعلخه معشاويو نغر گن اب مانم غزي نسلامن دردرن دلواتينا خبل هايتاون الى صفات تزاريبولو حمامو مت سلطانن مملاسنبر هاجر تግራይን ጉዳይ ተመዛበልትን ጉዳይ ግዛት መሬት ትግራይን ወላ ምንም ደሃይ ከም ዘይብሉ ዘመላኸት ይኽሉ ብዙሓት ርእይቶ እንሃው ይርከቡ فاجبنيو بهتوت داو يبالكبل ودب سالسويانة تقرأ فليتولو بذي حنكات عبلعلي نتوحات مناسي زقبر أسقداد عسكرنا مالت ونقفة تتناخيرو أب استفلالي كابتا تقرأ مغطالو أب هزبنا بفلاي ما مناسي تقرأ كبيدة جنكات فاتيوري ركاب كابتي بمبقاس سدات مناسين جنكا سدراتات تقرأين تقاريدو كبيدة قلولاوة فاتيرولو بمخانوون نازين هلاون حالو عدبون زقبرو قالسيم أب
ሕቶ ምልክት ኣትዩ ዘይፈልጥ ህዝብን መንእሰይ ትግራይን ደጋጊሙ ብዝወደቐ መሪሕነት ሕወሓት ዝግበር ዘሎ ከይዲ ጥፋት ብቃልሱ ጠጠው ከብሎን ሓበራዊ ባህግን መንግስትን ክህልወና ኩሉ ወገን ቃልሱ ክሕየድ ይግባእ ኢሎም ኣብ መወዳእታ ሹመት ኣይተደሩ ኣስገዶም ኣነጋጋሪ ኮይኑሎም ትማሊ ቤት ምክሪ ሻድሻይ ዘመን ራብዓይ ዘካየዶ ህፁፅ ጉባኤ ዝተፈላለዩ ናይ ቢሮ ሓለፍትን ካልኦት መሪሕነትን ከም ዘፅደቀ ይፍለጥ እዮም በዚ ምክንያት ድማ ኣብ ወንበር ውድብ ዓሲምባ ዝኾነ ኣይተደሩ ኣስገዶም ሓላፊ ባህልን ቱሪዝምን ትግራይ ኮይኑ ተሸይሙሎም ብዶክተር ኣጽብሃ ገብረእግዚአብሔር ዝምራሕ ዝነበረ ቢሮ ባህልን ቱሪዝምን ብኣይተደሩ ኣስገዶም በምትኩ ትክክል ኣይኮነን ብስሩ እውን ዝምጥን ኣይኮነን ክብሉ ብዙሓት ፖለቲከኛታት ኣክቲቪስታት ነጠፍቲ ማሕበራዊ ሚድያ ስጋቶም ብዕምቀት ይገልጹሎም ብጣዕሚ ውስናት ድማ ዝተቀበልዎሎም ዶክተር ኣጽብሃ ገብረእግዚአብሔር ካብ ሓላፍነት ክልዓላ ይነበሮም ምክንያቱ ጽቡቕ ይሰርሕ ነይሩ ነቲ ቦታ እውን ኩሉ ነገር ዝምጥን ይኽብሉውን ይገልጹሎም بركم تخاتلتي كواليتي ميديم لو مستدلوا حدش حبريتات نزوم مستخاتلكم يمسلوني روم سناي مكتالكم دما هازينا انا مسجن سلام